بالنسبة للوصفه ديال اليوم، غادي نوجد واحد الشوربة ديال الشوفان. غادي نحتاج فيها لواحد بصله، الجوج ديال هادو القرعات الخضرين او الكوسه جوج، درت هنا 3 ديال الجزرات، درت هنايا 3 الفصوص ديال الثوم. غادي نحكهم في هاد الحكاكه هادي، غنحك غير هاد الخضر هادي، القرعة والخيزو والبصله، وانتم معايا خليكم معايا. خديت هاد الطنجره هادي، درت فيها ديك الخضرة اللي حكيت، ضفت ليها هنايا الطماطم. هانتوما كيف كتشوفوا عندي هنا الطماطم مجمده. من بعد هنايا غادي نضيف التوابل. عندي هنايا سكنجبير، عندي البابريكا، الملح، ابزار والكركم، وعندي هنا واحد 3 الفصوص ديال الثوم اللي حتى همايا حكيتهم. غادي نضيفوا الزيت، تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال الزيت. غادي نوضعوها دابا فوق النار ونخليوها حتى تشحر لينا هاد الخضرة مزيان. من بعد ما طاحت لينا هاد الخضرة شوية، غادي نضيفوا الماء. غادي نضيفوا الماء الكافي اللي غادي يكفينا باش نعملوا الشوربة ديالنا. من بعد غادي نضيفوا هاد، درت انا هنا كاس ديال العنبه ديال الشوفان. المهم نتوما ممكن ديروا القياس ديالكم. صافي غنخليوه يطبخ واحد شوية. من بعد غادي نضيفوا هاد القزبر والمعدنوس. وغادي نضيفوا الطماطم، معجون طماطم. المهم القياس اللي غادي يناسبكم على حسب اللون. صافي وغادي نخليوها تكمل الطياب ديالها، ملي توجد نوريكم الشكل النهائي ديالها. الشوربة ديالنا هي من بعد ما وجدات. كان هذا هو الشكل النهائي ديال الشوربة ديال الشوفان. كتجي على هذا الشكل رائعة ولذيذه جدا، كتوجد بسرعة، يعني ما كتاخذش الوقت. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله وتجربوها وتولي معتمدة عندكم. ولا كنتوا اول مرة كتشاهدوا قناتي نساء اليوم والغد، كنتمنى انكم تنخرطوا في قناتي نساء اليوم والغد، تفعلوا الجرس وديروا جيم وتبارطاجيو مع الاهل والاصدقاء ديالكم. نخليكم مع الطبق الرائع واللذيذ، والى اللقاء في فيديو جديد قريبا ان شاء الله.